والسلام عليكم يا احلى مشاهدين، لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالنا. كي راكم؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ايوا هذا النهار هذا غادي خصني دغيا باش ندير واحد الغديوه نطيبها، ومن بعد باش نخرجوا انا وماما للسويقه ان شاء الله. سعد، غتخرج معنا؟ لا، انا ما خرجش في البرد. ما تخرجش في البرد؟ ولا خرجت شوية انت هاد الشميشه؟ خرج معاكم. تخرج. ايوا صافي، ها هو سعد الا خرجت قالك الشميشه يخرج. ايوا سلم على المشاهدين. السلام على المشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اجي حدايا هنايا، اجي. هانيه، كنتمنى تكونوا اجي وتيشوفوك بعدا وسلم عليهم، تيشوفوك. اجي، هاي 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 يا سعد، سلم على المشاهدين. السلام على المشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيه، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيده. وقالت لك فاطمة زهره غتمشي هي وماما للسويقه، وانا ما غنمشيش معاهم. علاش؟ حقاش كاين البرد. انا اللي عارفه عليه الكود ديالو، دابا نوريكم علاش. غادي تلقاو غادي كيطير. انا اللي حافظه الكود نتاع خويا. ايوا نتمناو تكونوا مشاهدين بخير وعلى خير. ماما، اليوم نديك تقداي مطيشه والخضره ان شاء الله. ان شاء الله، اللهم يسر. ان شاء الله. ان ان شاء الله. اللهم يسر. السلام عليكم المشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ كي دايرة معز عليكم؟ يعطيكم صحيحتكم ويعطيكم الهنا وسلامة الوقت. آمين الله يا يكمل ربي. لكم شهيتكم، الله يوقف مساكن لاخواننا، مساكن اللي فايض عليهم الماء، الله يتولاهم، الله يوقف ليهم مساكن. امين يا رب. الله يلطف بينا وبيهم وأمة سيدنا محمد، الله يوقف ليهم مساكن، الله يوقف معاهم، الله يوقف معاهم مساكن في هاد العواشر، يكون معاهم مساكن. امين يا رب. مساكن خارجين من دارهم، وكاين ناس اللي سكرفوا لهم حويجاتهم، وناس اللي مشات لهم دارهم، الله يوقف ليهم مساكن. حنا راه خالة ماما راها معاهم، راه هي اللي دازت في الاخبار، قالت لهم راه حنا بخير، حنا احسن من اللي في دارنا. عرفتي مع حاطينهم في واحد لوطيل واعر، قال لك راه حنا جالسين مبرعين مع شدهم واحد الجمعيات. دابا كل وحدين وفين جاو، كاين اللي في لوطيل، كاين اللي مساكن في دار الطالب، كله فين كاين. كل واحد وفين جا. ايوا بعدا خالتك تهلاو فيها. ايوا مزيان. داوها الحمد لله، اللوطيل غير مبرعة. مرتاحة بعدا مزيان، ملي قالت لك راه مزيانة، قالت لك راه الحمد لله. مرتاحة. الحمد هادشي لله. صونينا عليها، داكشي سبحان الله العظيم اللي الحمد قالتو لله. في التليفون هو اللي قالتو في الاخبار. وجداتي تتصوني، اشوفي، كتقول ماما راه خالتك دوزوها في التلفازه، دوزوها في التلفازه. قالت لها راه مزيانة، دوزيناها في الحمد لله. التلفازه، شوفوا خالتكم. الحمد لله، غير منك الصحة والعمر، الحمد لله. والله الا الحمد لله، الجمعيات راه ما قصروش، الناس تا هما راهم ساهموا بزاف د الناس، راه عرفتي راه كاين اللي تبارك الله عطاه بالملايين، عرفتي كل واحد سبحان الله العظيم راه تا هو ساهم بداكشي اللي قد عليه. الحمد لله، الحمد لله، راه الاخوان ديالنا راه ما خلاوهمش بلاش، الحمد لله والشكر لله. راه قلت لكم الخير راه باقي في الدنيا، راه نهار غادي يتسالى الخير، نهار غادي يتفنى الدنيا. راه الجمعيات كاينين، المحسنين كاينين، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. حتى حنا كل لقينا منين ندوزو اليوم راه نعاونو باش ما كان، واخا واحد يعاون غير بصحيحته، شي الواحد اللي يعاون غير بصحته راه هذاك هو الخير. بابا سلم على المشاهدين بخير. بابا كيسلم عليا بعدا انا الاولى، كيقول لي بنتي بخير. السلام عليكم، السلام عليكم المشاهدين، بخير لاباس، صحة لاباس، بخيرين الحمد لله. كي درتو مع هاد الشتيوه هادي الحمد لله عليها، وكنشكركم بزاف مع هاد البنية هادي تعاونوا معاها، الله يجزيكم بخير. وكنشكر الجالية المغربية، وكنشكر اللي داخل الوطن وخارج الوطن، واش كنشكركم بزاف، والله يجزيكم بخير، وعواشركم مبروك ان شاء الله بحول الله وقوته. وشكرا لكم بزاف. بابا راه ما كيهضرش بزاف، بابا دازت كنهضرتو شي شوية داكشي ما قال لا وما بدا لا. ايوا لا لا يخطي علينا، لا لا يخطي اي اب على اي دار، ها هو العمود الفقري ديال راه الا خطاكم خطاكم. ايوا انا جبت السلام لكم عليكم. بابا. عجبتني بنتي حداكم باش تبان معكم، وشكرا لكم بزاف، وتطلب الله سبحانه وتعالى يوفقكم في هاد الدنيا هادي، ويوفق الجميع، ويوفق كل وليدات المسلمين اجمعين كلهم بحول الله وقوته. وكنتظروا من اي واحد دار شي حاجة في سبيل الله يلقاها ليه. عند الله سبحانه وتعالى. وكاع الناس كاع اللي كانوا كيضربوا فينا وكيتعداو علينا كنخلي لهم الله سبحانه وتعالى، هو اللي غادي يخلصهم. والعواشركم مبروكه، عواشركم مبروكه، شكرا لكم بزاف. عيد الله يخليك لينا، لا يخطي علينا، لا يخليك صحيحتك. وانتم المشاهدين معنا ما تمشيو فين. ايوا ها انا رجعت معكم، داكشي اللي قلت لكم هو اللي كاين. اسعد دابا الشميشه اش بالك؟ نمشي معاك. تمشي معايا دابا؟ نمشي معاك، راه بات لي الشميشه، بات الدنيا بدات كتسحى. قلت له راه غادي نوكلك الاكلة نتاع الروز، تمشي معايا ولا لا؟ نمشي معاك. الا وكلتك شنو؟ نمشي معاك. قال لي وكلتيني الاكلة المفضلة نتاعتي نتاع من؟ الروز. يا صافي، قال لي نمشي معاك. شي الا ما كنتوش حافظين ال code PIN ديال ولادكم ولا نتاع خوتكم، صافي راه خصني نعاود ندير لكم شي formation. ندير لكم شي formation عندي. سبحان الله العظيم، انا لا ولاد خالاتي، لا ولاد واحد بنت خالتي هي باقا صغيرة، سبحان الله العظيم في الصغر ما شاء الله، وكتلقاوني حافظه ليهم الكود. صافي شي غير يجيو يهضروا معايا هما ما عقلتي، غير كتوحلوا معاهم تيبقاو يعيطوا لفاطمة الزهراء، اجي يا فاطمة الزهراء. صافي غير كنهضر معاهم، ايوا تعطوني واحد الدقيقة ما كاملاش تندور لهم parabole للجهة فين بقاو. والله يخلي لكم وليدات. صعيب طبعا، انت اللي كنتي كتفهمي. زكريا ولد خالتي اللي كيصور معانا وراه كان صغيور، وكان سبحان الله العظيم معكس الطبع ديالو، صعيب ان الواحد يقنعه. راه ماما هو كانت كتوحل معاه فاش كتبغيه يدير شي حاجة، تبغيش تصمت ليهم وكتقول لهم ما كاين غير فاطمة الزهراء هي اللي غادي تفكني معاه اليوم. ايوا كيعيطوا ليا جي فاطمة الزهراء، ماما حدي كنمشي واحد القنيت كنشدو تو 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 زكريا كيجي كيضحك يقول لهم صافي صافي واخا. سينا عزازين عليا الدراري الصغار، الدراري الصغار زوينين سبحان الله العظيم. كاين اللي طبعو صعيب، غير خصك تديه بالخاطر. الدراري الصغار ماشي بالعكس ولا تكوش عليهم. تعزيزه عليه ماما سبحان الله العظيم. ما كيقدش عليهم مسكين كاع الدراري الصغار ما كيقدوش على ماما الصراحة. ماما عزيزه عزيزه عند الناس سبحان الله العظيم والله. ايوا واش عليه واش بغيت نشارك معكم فورت كلي ماما شراتو ليا. هاي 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 ما بغاش يدور. ها هو ها دور. انا قلت هو ال porte-clés شراتو ماما لسعد. كيشبه لك اسعد؟ لا كيشبه لك، خصو غير الشعر كحل. واحد الرسوم واحد الرسوم. ايوا سعد كيف بقيت تلف السوارت، ماما شرات لها هاد ال porte-clés باش شوف دارت ليها، عرفات له حتى هي نيت الكود، جات ليها ال porte-clés اللي غادي يعجبو باش يبقى محتفظ به والساروت ما يتلفوش. ما كنخرجوا على السوارت حنا ديما السوارت مخرجين عليهم، ديما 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 عندنا هاد المشكل السوارت ديما تالفين. والله الا انا كنمشي نخدم وكتقول لي ماما مسكينه دي معاك السوارت نتاع الدار هنايا، وكنقول لهم يخليهم ليكم، كنمشيو تلفوا لكم شي نهار السوارت عديو بهادو. وكنمشي دوك السوارت ما كنعاودش نشوفوهم، كندير معاهم التحية نتاع الوداع. يا ربي لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا نتوما معنا عاوتاني، قولوا لي حتى غتبغي تنوضي وتعاودي ترجعي عندنا. السلام عليكم. وما قطعتهم دويورات، وكنتبع ديك البلاصة نتاع السوسه كنقيها ونحيدها. وفي العطريه غادي نديرو البزار. الناس اللي ما عارفينش القياس ولا اللي ما كيعرفوش كاع، هكا غير راس نتاع المعلقة باش ما تجيش الماكلة حارة بزاف. سكينجبير واحد المعلقة هكايا عامرة نتاع السكينجبير. الخرقوم شي شوية، عندي شي نقيطه هي نقيطه شي راس المعلقة. ما كنديرهاش انا في النصيب، غير شويات، غير قرصة قريصه تاع الشاويه شوية. والمليحه طيبي هاك. درت شوية نتاع الزيت الرومية، شوية نتاع الزيت البلدية. عرفتي انا راه كنتلف قدام الكاميرا فاش كنبدا نطيب، والله الا كنتلف. ها نتوما نوريكم المشاهدين احنا فاش درنا العطريه. وغادي نقطعوا الربيع ونقطعوا من موراها مطيشه دواور، كنقطع مطيشه دواور وكنحطها حتى هي من الفوق ضروري. ما عنديش كنوريكم راني كنقطع الربيع. المهم صوت القراده راه كيتسمع. واش كنكون كنقضي الشغل دابا حيت التليفون كنصور به كيعجبني بحال هكا، يا اما نطلق القران يا اما شي حاجة باغا نتعلم ليها، كنبقى تلقى في التليفون كدوز وانا راه كنقضي شغلي. دابا غادي نزيدو الربيع، دابا غادي نزيدو الربيع في الطاجين. ضروري من المعدنوس. بلاصة ما ندير الكراده كاملة على الطاجين غدا انا. عرفتي دابا راه مشى عليا الحال الغدا، عرفتي راه جاو عندنا شي ضياف حتى لبلاتي، وديك الساعة نوريكم الطاجين فاش غادي نسالي. غادي نزيد عليه شوية جلبانه ومن منه مطيشه وصافي، هادشي ما كان. بابا داير الطاجين الشرجم حتى يبرد. شوفوا والله الا البخ كيطلعوا. ما خفتيش بابا يطيح من فوق راس شي واحد. خصنا نتقداو حنا وماما. وعولنا عليك سعد تجيب الكفة، كتقول لي ماما مد الكفة. مطيشه زوينة شوية الحريره. كنتي باغا تديها الحريره ماشي شلاضه. لا باغا نديها شلاضه. شلاضه ايوا سمحي لنا، سمحي لينا. سعد لاباس؟ صحيحه الحمد لله. ما تستعزلوا ما تيشا. والله يسمح لنا كنبقاو نعزلوا لهم مساكن. الله يسمح علينا، بقاو مساكن كنرونوا لهم في الصندوق. الله يسمح لنا. حنا واخا البرد ضروري خصنا شلاضه مع بابا على وديت السكر، ضروري خصو مسكين شلاضه في الغداء باش كتهبط له شوية السكر. Tomate cerise زويونه كتعجبني انا، كتشدني السخفه كناكلها غير بوحديتها بحال اللي كناكل ال dessert. بعدا انا في جناب ال marché كيسدوا السويقه بكري، كيبقاو بعدا متليين هما اللي كينفعوا. شي بحال المدينة الكبيرة فوق ما خرجتي كتلقاي، هنا مدينة صغيرة كلشي كيسد دغيا. طرف نقية بطاطا قصبيه عتي جديدة يا باقا بالتراب ديالها زوينة. ما تضرب فيك البرد شوية زوينة. انا ال dessert. راه كنكونوا مزروبين ولا شي حاجة، كنجيو لهنايا والله الا هما اللي كيفكوا، ما حنا ما كنخرجوش بزاف. ها الليمون رخاص 100 ريال، الا ما بغاش يدير العصير. لا رخيص ما غالي. شريك الله. انا موالفه كنت قدام السويقه، ما عنديش شي حاجة سميتها السوق نهائيا. ايوا ما تديوش عليا المشاهدين، راه صوتي ناقص مع مريضه عيانه. عرفتي فاش كيفكرني هادشي، كيفاش كنت شحال هادي صغيرة كنخدم في l'emballage ديك الساعة 18 عام، كنبقاو هاد ال ticket 18 هاد 22 كل واحد والكارطون ديالو، الواحد هو اللي ياخذ تجربه في الحياة، ما يبقاش يتشرط. باش ما كان الانسان يخدم ويديباني راسو، من بعد راه ربي كيسر. او ماما كتعزل الليمون. بسم الله. السلام عليكم المشاهدين. بسم الله بعد اول واخير. كي درتو لاباس عليكم، كي دار معز عليكم، الله يعطيكم صحيحتكم، الله يدخل هاد العواشر مباركة مسعوده عليكم. سديمش على فاطمة زهره مسكينه راه مريضه، خرجنا غير بالدرع مسكينه كاع ما قدات تخرج. الله يعطيكم صحيحتكم والهنا، الله يدخل عليكم هاد العواشر ان شاء الله مباركة مسعوده ان شاء الله. امين. الله يجازيكم خير الجزاء. انت معاك كنهضر وصوتي عتي بشكال، قالت لي ماما مسكينه انصاب غير يكونوا كيسمعوك، والله لا ما تديوش على الصوت ديالي وصافي. هو اللي كيدير ولا اللي ما فيا اللي يعزل؟ غويته تدي بطاطا. الناس كيبداو من البطاطا، انا بديت باللي من ال dessert عاد جيت الخضرة. ماشي مشكل، سبقت ال dessert هو الاول، انا عاد جيت. حنا كنحماقوا على ال dessert كثار من ال dessert، هو الروح ديالنا هو مطيشه. داك الوليد الصغير اما تيسا اما تيسا. واحد الوليد من العائلة صغير مسكين كيحماق على مطيشه. واحد الخطرة بابا مسكين طاح بالسكر وحيت هو عزيز عليه مطيشه كيقول له عطية مطيشه عطية مطيشه، زعما عطية مطيشه راه غادي يبرا مسكين. الله يرضي عليك. كتب 66 كشيفة. لقيتيه ب 66 كشيفة؟ تبارك الله، تا بطاطا حلوة ما شاء الله، باقة جديدة. الليمون ديالك صافي خليتي هي صافي الليمون. حنا سالينا التقديه، والله ما سالينا من شحال هادي كنقولوا نخرجوا نتقداو نخرجوا نتقداو، والله الا مع التماره ما كنساليوش كاع. يلا صافي يلا سعد، حنا كل واحد فينا شاد ميكا. انا عفاوني قالوا لي مريضه. ايوا ماما معانا كيعجبوها ماما هادوها ديما خصك تمسحي يدك ديما مع الشتا، دابا ما كينشفوش كلشي كيتيفزك. وهادو عاوتاني زوينين الشيفونات هادو هاد الارض، والله الا حسن دوك الجفايف العاديين، هادو زوينين كينشفوا مزيان. الكوزينة بقى مسافين يدي. وحده مغلوقه وحده مفتوحة. هادشي اللي كاين في اللوان هنايا. دغيا تسالاو. هادشي اللي بقى فيهم، بقاو هاد ثلاثة نيت. هو الثلاثة اللي بقاو. لا هما زوينين. بالنسبة للناس اللي كيكونوا خدامين كيديو معاهم ماكلتهم كتبقى ليهم سخونة. وهادو نتاع ال lunch box ديال الدراري الصغار كيصيفطوا وليداتهم للمدرسة. ها المولات نتاع الكيكات زوينين. هادو العاديين خلاص، هادو هما باش كبرنا ياك ماما. هادو اللي كنا كنعرفو حنا شحال هادي. هو هذا باقي، انا باقي كندير فيه في انت انا اللي كندير بيهم. ايوا هادو نتاع هاد الوقت دابا. انا ما عنديش الخاطر كاع على هادوك، خصني غير حاجة simple، حاجة عادية صافي. انا خديت حتى هاد. خدينا انا وماما هاد البانيو باش نرونو الزميطه ان شاء الله. ها هو خاص العشاء د الشطابه، عرفتي شحال من حاجة كتبقى خاص. طلع له الدم صافي، جلس كيشرب براد داتاي هنايا. نشرب شاتاي. ولاش جالس حدا البراد mais ما غاتشربش اتاي؟ غير جالس كنرتاح. عييتي؟ دابا كون بقيت انا واقف كون سخفت. تسخف، عييتي. سعد عيا مسكين، جا حدا هاد براد داتاي وجلس. وراه غنديرو برادات فينا نمشيو للدار. ضروري حنا خصنا براد داتاي. عرفتي انا حمقني هذا، ها هادي نتاع العروشه، هادشي زوينة والله الا واعرة هكا في الحيط، حتى واحد الديكور زوين. هادشي زوين على وليدات الصغار كيبغيو يقادوا لوليداتهم هكايا البيت نتاعهم، بدلوا ليهم الديكور بحال هادشي كيعجبهم كيفرحهم. هادو طابلويات. هادشي زوين، هادشي غزال والله الا غزال ما شاء الله. هادو فين يحطوا الناس التمار، الشباكيه، بغاو يزينوا الطبيلات نتاعهم. هادشي زوين ما شاء الله. هادشي اللي كيعجبني زوينين في وسط منهم، كيكون في وسط منهم الزهر. عاوتاني هنايا هادو ها كيفكروني بدوك العراسات شحال هادي فاش كيبقاو يرشوا على العروسة الزهر، ولا فاش كيجيو شي ضياف عزاز. هما الذهبي عاوتاني. لا الصراحة زوين هاد المحل، كيجي انسان تيتهنى الحاجة اللي بغاها كيلقاها. ها هما ها المريشات. على هاد الصينية قالك هادي نتاع النحاس هاد الصينية. والله ما كرهت المشاهدين نجمعكم على هاد الصينية بشي اتاي من نعناع واحد واحد كلكم ان شاء الله. مشاهدين تهلاو في راسكم وبسلامه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.